خويا قالوا لي سوق الرحمة وفي الفيسبوك سوق الرحمة، جيت نجي ما لقيت لا فيسبوك لا سوق لا والو لا رحمه لا والو. اروحوا تشوفوا يا جماعة، اروحوا واهضروا انتوما. وين هو؟ لقيت الشياب يلعبوا في الضمة لهنا. وين الرحمة هذه؟ وين هو؟ وين ال village هذا من ها؟ وانا ما كاينين غير العظام وما كانش. وين من العظام هذا؟ وين هما؟ وين هما اللي يهضروا يقول لك في الرحمة الرحمة؟ وين ال village الرحمة هذا؟ ما فيه حتى رحمه. ارواحوا طلوا علينا يا انا حاولت نجيك ما نشري من هنا ما لقيت والو. هاني وانا مقاري ما لقيت كان والو. وانا رانا جينا نشوفوا سوق الرحمة لقيناها فحمه، ما كاين والو. قال لك سوق الرحمة سنينا اليوم يجيبوا لنا الحوايج نشريهم، اليوم يجيبوا اللحم، اليوم يجيبوا، ما كاين والو، ما كاين حتى لما نشكيو. انت شفتها في الفيسبوك؟ شفتها في الفيسبوك، شفتها جينا لقينا الكياس لقينا عظمتها من عظيماتها وبارك عليهم. لقينا بويانا راح يلعبوا مخروقه لهنا. هذا ما كان. قال لك الرحمة لا حليب لا سميد لا والو لا زيت لا والو. روحوا تشوفوا الولايات الاخرين، روحوا تشوفوا ميلا، روحوا تشوفوا ميلا ينعتوا في الصح. الزيت 62، الطماطم 23، كلش كاين خير. لهنا ما كاين والو، ما كاين والو. وسوق الرحمة والله الاسم رحمه راهي فحمه. روحوا تشوفوا الفحمه في واد زناتي. كاش ما نلقى سميد ما كاين والو. واش لقيت في سوق الرحمة؟ ما كاين والو، حنا وقاعدين نستناو. انا كي جيت هنا لقيتكم في l'attente هذه، حطيتكم خدامه هنا. ما كانش، حنا قاعدين نستناو. السلام عليكم خاوجي، انا اني قال لك سوق الرحمة اليوم، ما ذاك النهار قال لك سوق الرحمة روحوا ترزقوا على ارواحكم. جيت هنا ما كاين والو، غير انا اللي خدام هنا. هام القواطن كل فرقانه، ما فهمناش احنا السوق هذا كيف علاه واه داروه. واش راه نقول لخاوتي انا تما راني خدام غير انا وحدي له، ما كاين حتى واحد. ما جا حتى واحد معاك من هذاك؟ ما جا، جاو زوج، جاو جماعة وبعد زادوا هربوا، بعد ما حبوش ينصبوا، نصبوا نهار واحد برك. شفت طفل صغير بالدبشه البارح؟ هي طفل ولاد صغار هذا ينصبوا بالدبشه ولا ورقة البوراك pas plus. هي ما يقيلوا فيهم الشياب و c'est bon هذا هك بعد. كل وقت الصلاة راه يصليو ولا يجيو هنا يستناو خلاص، هم قاعدين هنا يستناو في الحليب، ما كيجاش الحليب هم قاعدين في الظل وخلاص. لقط يجي كتب ربي وخلاص.